اليوم غنهضروا على هذا العرض هذا، كيفاش انك تربح 500 درهم من تيمو فابور. الطريقة راها جد بسيطة وغنحاول انني نشرح لكم هذه القضية هذه. ففابور نساها في الويب، ما كايناش شي حاجة فابور، الله يسهل عليكم باش نكونوا واضحين. فالطريقه باش انك تاخذ هاد 500 درهم كترجعها من بعد ملي كدير ال commande ديالك، فهي راه جد بسيطة. راه هنا داير لكم 700 درهم، ملي كتاخذ منتجات بالقيمة ديال 700 درهم كيرجعوا لك 500 درهم. يعني ديك المنتجات خديتيهم انت ب 700 درهم كينقاموا عليك فقط ب 20 اورو ولا ب 200 درهم، وغيرجعوا لك 500 درهم للحساب ديالك. ممكن انك تعاود تشري بها مرة اخرى منتجات اخرى. ولكن هذا العرض هذا صالح الناس الجداد، والناس القدام راه حتى كدوز واحد 3 شهور 4 شهور الاستعمال ديال التطبيق عاد كيرجعوا لك هذا الكوبون ديال 500 درهم باش تستافد منه. فما تنساش انك دير متابعه وتفعل زر جميع العروض اللي غتكون هنا القدام في تيمو غتكون حقيقية، وحتى علي اكسبريس امازون ان شاء الله يكونوا فيديوهات من الايام القادمة. تهلاو.